بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। या मन ذلت له رقاب الجبابرة وخضعت له مقاليد الفراعنة، أجرني من خزيك وعقوبتك واحفظني في ليلي ونومي وقراري. لا إله إلا أنت تعظيما لوجهك تكريما لسبحات عرشك، فاصرف عني شر عبادك واجعلني في حفظ عنايتك وسرادقات حفظك، وعد علي بخير يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله العزيز الجبار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الملك الستار، لا إله إلا الله الكبير المتعال، لا إله إلا الله خلصنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. لا إله إلا الله عدلا عدلا، لا إله إلا الله حقا حقا، لا إله إلا الله إيمانا وصدقا، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا من ذلت له رقاب الجبابرة وخضعت له مقاليد الفراعنة، أجرني من خزيك وعقوبتك واحفظني في ليلي ونومي وقراري. لا إله إلا أنت تعظيما لوجهك تكريما لسبحات عرشك، فاصرف عني شر عبادك واجعلني في حفظ عنايتك وسرادقات حفظك، وعد علي بخير يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله العزيز الجبار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله الملك الستار، لا إله إلا الله الكبير المتعال، لا إله إلا الله خلصنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. لا إله إلا الله عدلا عدلا، لا إله إلا الله حقا حقا، لا إله إلا الله إيمانا وصدقا، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا من ذلت له رقاب الجبابرة وخضعت له مقاليد الفراعنة،
أجرني من خزيك وعقوبتك واحفظني في ليلي ونومي وقراري. لا إله إلا أنت تعظيما لوجهك تكريما لسبحات عرشك فاصرف عني شر عبادك واجعلني في حفظ عنايتك وسرادقات حفظك وعد علي بخير يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله العزيز الجبار. لا إله إلا الله الواحد القهار. لا إله إلا الله الملك الستار. لا إله إلا الله الكبير المتعال. لا إله إلا الله خلصنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. لا إله إلا الله عدلا عدلا. لا إله إلا الله حقا حقا. لا إله إلا الله إيمانا وصدقا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا من ذلت له رقاب الجبابرة وخضعت له مقاليد الفراعنة، أجرني من خزيك وعقوبتك واحفظني في ليلي ونومي وقراري. لا إله إلا أنت تعظيما لوجهك تكريما لسبحات عرشك فاصرف عني شر عبادك واجعلني في حفظ عنايتك وسرادقات حفظك وعد علي بخير يا أرحم الراحمين.